باهي هنا باش نشوفوا كيفاش نستعملوا لوتي بوبيليت كي بيرمي دو كريي دي بيرسوناج يتحركوا في وسط ان ديكور اركيتكتورال. دونك بور كومونسي اللي هو هوني موجود في بوبيليت. شنو باش نعمل ساعه بور لانستون افون دو الكريي جو ماسور انه نخدم يونت سيت اب محطوط ان سنتيمتر هنايا زاد ان سنتيمتر. اوكي باش نعمل ان بوكس كبرو باغ اكزومبل كبر الدار معناها باش يكون جور 4 متر على 5 متر وطوله 4 متر وباش نحطوه في السنتر الدار هذايا. سي جوست بوكس وبرا ريفيرونس وبرا هذايا باش ياخذ فكره على التاي وكهو. اوكي معناها توا هذايا باش نردها 400 وهذايا 400 زادا ولا حتى 500 سنتيمتر. دونك 4 متر على 5 متر والطول on va dire 300 3 متر. اوكي دونك هذايا الدار نتاعنا داكوردو. و نجم نعمل بجنبها شيفت ديبلاسي نعملو دار اخرى ونبدلو لها شويه فورماتها. سي جوست كيما قلت لك باش نعمل عملت لها انستانس. دونك هذا باش نحي الانستانس كيفاش نعمل نجي هوني فوق هذا بوطون دروا ميك يونيك هكاك ما عادش فما انستانس. باهي دونك نكبر شويه باغ اكزومبل هذا نكبر هكا ونزيد نطلعها اكثر شويه هكا سي بور فير دي فارياسيون برا. وهذا شيفت ديبلاسي واحد اخر وكوبي ولا ما عادش انستانس حاسيل هكاك وبرا. سي جوست بور avoir un décor وبرا. وباش نعمل ان بلان اللي باش تكون القاعة متاعنا هنا نجيبو هكا سي بون. باهي تو نمشيو للبوبوليت كليكيو هنايا في البوبوليت عندنا لي بيرسون اللي يبداو واقفين ولي بيرسون اللي يبداو يتحركوا. هنايا باش نلقاو هاكا الاريا هنايا توسكي بيرسون واقف قاعدين يحكيو وهنايا توسكي لي بيرسوناج اللي قاعدين يتحركوا يجمدوا بلي يتحركوا. كليكي على هدايا وهنايا العرض باش نحطو 300. اوكي دونك نكليكي هنايا هكا باش نعمل واحد يحوس قاعد هكا نكليكي ولا اكزامبل فهمت ولا بوطون دروا باش نانيولي باش نوقف الكرياسيون. وباش نعملو زادا هاكا ريت وين ترى اغزر وين اسيرتوا اللي عندك هذوما ظاهرين خاطر غاديك باش يجينيري فيهم لي بيرسون ولا ريتو هذوما. اذا ما ظهروش ساعات لي ان بوغ ولا اون سي جامي بعد ما تقدم معناها اذا ما تراهمش هذوكم يجا هنايا اللوطه بالكل وانت مسيليكسيوني بيسور هذا والبوزيسيون هذه بدلها هكا ومن بعد رجعها ان جينيرالمون يوليو يظهروا حاسيل وكاو ما ظهرش. بيتون فا فير تو سكي اريا سور بلاس باش ناخدو هذايا باغ اكزومبل السيركل هكا ونعملو ديس ولا هكا نقولو هكا واحد هوني واحد هنايا هكا باغ اكزومبل. اون فوا كمان تنجم تعمل اكثر بيان سور فهمت. نجم باغ اكزومبل زاد حاجه اخرى نكليكي على هذايا باش نجم نسيليكسيوني هذا et je peux l'éditer كما في l'édit بولي معناها لي بوين هذوما نعمل بوطون دروا موف نجم نحركهم معناها نجم نردو هكا يعني وهذايا فهمت وهذايا ريجلو شويه هكا. اوكي معناها نجم نحركهم كسوا بار بوين صنع كنترول زد دونك كسوا بار بوين ولا بار سيغمون. ريت ريت قاعد يطلعوا يهبط هكا هذاك خاطر الزاد ما تنجم معناها باش تحركوا على زاد لازمك تحرك هذا كله فهمت. عنده ان بتيت هانديكاب هو اللوتي هذايا ان شاء الله ينحيوه انه ما تنجمش تعمل ديزيليفاسيون يطلع ويهبط باقي يمشي هوريزونتال. اما تنجم هاكا تحركوا على الاكس نورمال وعلى الايكغيك زاد نورمال. اوكي انا هنا حبيت نوريك توا ان اوتي انا قاعد توا بالديفلوبمون معناها ديجا ديفلوبي ان اوتي بالبروغراماسيون بالسي شارب كي بيرمي لو ميم سيستيم تاع الموفمون دو بيرسوناج مي سوف كو لي بيرسوناج نتاعي ينجموا يتحركوا دون مانيير على معناها على سور دي سيرفاس ايريغولير ريت كيما هنايا سكو لوتي نتاع 3 دي ماكس تو يبو با فير فهمت. هاكا ريت يمشيو يطلعوا يهبطوا معناها يلزيفيت دي زوبستاكل هما يتحركوا وحدهم هذوما
معناها ils sont libres de عندهم كيما تقول une intelligence artificielle qui leur permet de se déplacer كيما يحبوا. فوالا هذا حبيت جوست نوريك الحكايه هذه وبرا un petit aperçu. اوكي دونك نرجعوا احنا للحكايه هذه نتاعنا. دونك اون فوا كملنا هذايا il faut générer توا لي بيرسوناج نجيو في simulation ونكليكيو على simulate. دونك هو باش يبدا يعمل فازات هنايا هكا باش يبدا يجينيري هنايا هكا فوالا فوالا دونك سكر دونك فوالا هكا ريت هكا اللي هم هنايا زعما لي سور بلاس واللي قاعد يمشي فوالا اوكي دونك هاكا ايتا دونك نقربوا الهدومه ونعمل تي بدل نعمل بلاي هاكا ايتا وسينو فما اللي يتحركوا به. دونك احنا بور لو تيم تاعنا اون فا كريي دي بيرسوناج اللي عندهم باش نجمو نعملو بور كون بويس نبدلو فيهم خاطر هما لابسين ان بو كيما تقولها اون فا دير الاوروبيان فهمت معناها سراول وروبه وكل شيء. احنا توا البيت نتاعنا باش نجمو نبدلو لهم حوايجهم لازمهم كلهم يكونوا لابسين سراول سي سا لو بلوز امبورطون. الروب ما يساعدوش هنايا توا باش نفسرها في الفيديو اللي من بعد بور دي ريزون تكنيك فهمت. دونك بور اتر سور معنا كان دي بيرسوناج لابسين سراول يفا فالوار كري هنايا نقولوا له في السيمولاسيون لازمهم يقد كان رجال النساء خاطر النساء ساعات باش يحطوهم يبداو لابسين الروب وهذوك ما يساعدوش فهمت. دونك هاكا علاش هنايا ريت وقت لي باش نعاود البارتي كرياسيون معناها وقت اللي تقد انت الكرياسيون تاعك صح نعاودو نجيو باغزومبل اللي باش يمشيو نقولو احنا هذايا توا هاكا هاو هذايا البيست هادي تجي في الدونسيتي تنجم تحطها عالية باش تقدلك لو ماكسيموم دو بيرسوناج والفيميل هنايا ولا ميل تحطلو ميل فهمت. دونك كان رجال خاطر باش بور اتر سور دافوار دي بيرسوناج عندهم سراول اوكي خاطر السروال اسهل باش تردو جبهة ك روبة سكي بيزار مي سي كوم سا تفهم علاش من بعد فهمت. فوالا دونك سورتو وقت تقد هذوما حتى هذوما الاريا هذوما وقت تقدهم هذوما تحط هذه تنجم تخليهم هكا بار ديفو ما دونسيتي تنجم تزيد فيها اما الميل والجروب تحط باقي ميل فهمت خاطر سي بلو فاسيل بعد فوالا اوكي. دونك هذوما اللي زدناهم توا باش خاطر توا ما عندهمش دي بيرسوناج جدد اللي زدناهم جدد كيما هذايا وهذايا تعاود تجي هنايا وتقولو في سيموليت تعاود تو يزيد يكمل جينيريهم فوالا هاكا ريت هاكا زيدهم هيدا دونك فوالا